الشبيبة والرياضه. جينا دابا لواحد ال parc، ها هو صراحة ناضي بزاف، ناضي واعر. ندخل دابا نشوف داكشي شنو غيكون. وهادو عرفتي نريف ماشي كتلقاهم في الشينوا. هادو حيد خلفية tracking. هادوك اللي قلت لكم دابا اللي ماشي كتلقاهم ديال ماي جافيل، ناري ما يمكنش كيعصبوني هذوك، كيعصبوني. اش وفين مشيتي؟ في المترو، عند مول الخضره، عند في الباب ديال شي حاجة، فين مشيتي كتلقاهم كلشي موجودين بزاف. حنا جينا نقصيو الشباب، دخلنا لل parc، جينا لهاد البلاصة هادي غنقصيو، عاد باش بعد نخرجوا نشوفوا les activités اللي منظمة لينا، نشوفوا شنو عندنا وشنو بزاف ديال الحوايج غيديروا لينا. ديك الساعة نقول لكم ان شاء الله. بإذن اخواني الله حطوا لنا قسيس، ها هو ما شنو هاد البريوات معمرين، ما محشيين، ما هادشي، ولكن الداخل قلت ليه شنو، قال لي الخبز باش ندوق الخبز كيفاش بحال عندنا. شوف هادشي اخويا ما كتيقش، معمرين بالخضره، ظلمناهم الناس ظريفين. بريوات معمرين، ما تفكرش بزاف. واعر ابصر غندوز عليه لان ما عندي ما ناكل. واش ما عندي ما ناكل؟ كيفاش من كثر ديك الشخلاط ما عنديش معاه. واعر والله واعر. في نهار تلقى شي اشهار بحال هذا طيب مشى اشهار ديال الماء. صراحة ماشي نوضين إصلاحه في رمضان هذا. المشكل دابا الشناوة كشفوا فيها، يقولوا واش كيديروا تخونا، ناكل بيدي ناكل chopsticks خويا صافي حيد. خوان يلا وروني واحد اللعيبة، هاي China Daily، شا هادي ديال ال news في الشينوا. معاكم انا اش كندير هنا الله اعلم. هاتي شوف شوف مليح في China هادي عايشين China Online سي تشينو. طالع هنايا ها انتم كتشوف شبيبة والشابات. دابا غنطلعوا لواحد هاد البيوس صغيور، ما عرفتش فين غيدينا. المهم راه destination I don't know destination. درا عمر يجيبوا الاخر. المهم درا عمر عمو كنت في ال glace، الله تبارك الله عليك. اخوان حنا طلعنا دابا الحافلة الصغيرة ومعنا شوشو. 你好，شوشو朋友。你好，可以说你好，大家好。为了谁要介绍一下？上来，上来。你做张总监上来，给他介绍，那你还可以说一个。那摩托车，你看，他在旁边呢，我刚摩托车。那我去那你走啊。سيدنا الماكلة الاخوان، دابا غنتحركوا نشوفوا واحد اللعيبة ديال الكونغ فو هنايا، شوفهم كي دايرين داكشي ناضي كناضي. ايوا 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 ايوا. 你好。哎，你好。可以在就是可以用那个东西。哎。哎，今儿把那个成都西洋，我十个你都走了。但那门前买个少盐菜，这不一不，哎，那不，你看结果这个茶色。 غادي نجربوا هاد اللعيبة هادي، هادي عندهم ديال ال Dragon Festival، كتكون واعرة بزاف. راه باش نجربوها دابا. عرفتي هنا جات دابا انا déjà كنديرها، ولكن هنا جاتني معنكشه شوية، ما عرفتش علاش. OK. 啊！ Go。哎呀，等一下，等一下。哎，这边的那女会玩英语的。 بلاش بلاش الحاج بلاش بلاش。等一下，你看，你看，你看。黄光峰，黄光峰。驾驾。真棒真棒。谢谢谢谢。اخوان الله يشدك شي ناضي والله الا ما عرفتش ما نقول، وحق الله ما عرفتش ما نقول. دارت لي الهضره، فرحان، الناس ظريفين، ناس دراوش، والله الا الناس دراوش يستاهلوا صراحه، اي حاجه شنو يستاهلوها. Hello， Hello，帅哥好，哪里的？我是摩洛哥，哦，摩洛哥的。你知道摩洛哥吗知道。Hello， ？Hello，欢迎。欢迎光临。 Hello。 Hello， Hello，莲香欢迎，莲香欢迎帅哥。欢迎光，你可以说欢迎光临，欢迎光临。欢迎光临，在中国，对，中国来我们中国。观赏。中国莲香广场，欢迎你。光临，欢迎你。谢谢谢谢你们，谢谢，拜拜。والله لا حجة الظريفات. الشباب والشابات، هنا تنتهي رحلتنا. كانت رحله زوينه صراحه. ما صراحه ما عرفتش ما نقول، فرحان بزاف وعيان بزاف وما بغيتش نرجع وبغي نكمل، ولكن كاين شي ظروف اللي كيخليك انك ترجع وتكمل داكشي اللي كدير. اكس صراحه كانت خرجه زوينه، تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج اللي غيعاونوني في حياتي، عاوني في المسار المهني، المسار الدراسي، في الثقافه، بزاف ديال الحوايج. يعني انا خرجت من ال comfort zone. يعني نعطيكم exemple، مثال، انا لما كان شي واحد اللعيبات في الفطور ما كنفطرش، شحال معايا اليوم كنفطر بشي حوايج عمري ما فطرت بهم، من غير اليوم اللي فطرنا بواحد اليوم نهار الثالث by the way فطرنا بحال قلتي نودلز، يعني عادي déjà كنفطر بهم في الدار، يعني كيبقى سباكيتي كنخليها كنفطر بها الصباح، يعني هادي normal عادي. ولكن جربت شي حوايج عمري جربتهم، فطرت بشي حوايج اللي عمري فطرت بهم، كليت شي حوايج اللي ما كانش كنتخيل راسي اني غناكلهم. جلست مع ناس، خدت ثقافه، expérience. هادشي علاش باش السفر زوين، واخا كيكون في من وراه واحد التعب، ولكن داك التعب كيسالي فاش كتسالي وكتفكر ديك ال memories ولا اصلا كتكون مصورهم عندك. Donc سالات الرحله ديالنا، باقا زي واحد الرحله اخرى ان شاء الله لبيجين غنصورها لكم كامله، وغيكون غير ديك شي détails اللي ما مصورينش، ولكن غنصور لكم رحله كامله كيفاش غنمشيو كيفاش غندورو ان شاء الله باذن الله، وغادي نرجعوا سالمين غانمين ان شاء الله باذن الله. هاد ال vlog ان شاء الله غيتمونطا وغيتلاح، غيتمونطا باحسن quality ان شاء الله، كنوعدكم انه غيتمونطا باحسن quality. كان هذا هو الاخر ديال الفيديو، اعانكم الله الشباب.